السلام عليكم متتبعي ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وعلى خير، داخل المغرب، خارج المغرب، الناس الجزائر، جميع المتتبعين ديالي. نقول لكم الله يخطيكم والله يسهل عليكم والله يوفقكم يا رب. وهاد العواشر وهاد الايام المباركه، الله يبعد عليكم شر الخلق. اهم شيء شر الخلق، ويبعد عليكم بنات الحرام ولاد الحرام. راه اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله شفتوا اخر فيديو اللي كنت درت معكم الحباب ديال سلو، خدمتو السيدة على حقه وطريقه. واش غنقول لكم، اقسم بالله العظيم الا راه بنادم راه لا اله الا الله، ما بقاتش الثقه، والله ما بقات الثقه. كسيني شانا ماما هكا لك السي حبيبه. خدمت ليها السلو على حقه وطريقه، عيطات لي من اسبانيا وهي منا من ناظور، وعيطات لي من اسبانيا. يعني السيدة الاداب والهضره، اختي سميه، اختي سميه، عافاك انا بغيت سلو الشباكيه. الحمد لله ربي وقف معايا، ما لو كان جبت حتى الشباكيه على المرا كون قلت لها خدمي لها، كون راني so اختي بغيت سلو الشباكيه. قلت لها ودي السيدة اللي كتخدم الشباكيه، صاحبتي اللي كتخدم الشباكيه، ونيشان تبلوكات، ما بقاتش كتشد، ما بقاتش صافي. يعني وانا ما نقدرش نعطي شي واحد الشباكيه، يعني ما كنكذبش عليكم. واخا الحباب ديالي لا اله الا، قالت لي واخا خدمي ليا سلو. قلت لها شحال نخدم لك، شحال بغيتي؟ قالت لي شحال شحال. قالت شوفوا انا شنو درت معاهم. قالت لي شحال تخدمي لي، ها شحال بغيت بشحال. قلت لها شوفي اقسم بالله الحباب وهاد نهار الجمعة الا هي راه كتفرج فيا، والا زدت عليها كلمة راه ما تسمح لي للدنيا الاخرة. يعني واش كتسالي شي حاجة، واش كتعرفني، وما ديريش هكاك. واخا قالت لي بغيت القد والقد شحال. شوفوا انا اش كندير، انا ما بغيتش نقول لها هاد الثمن في المثال 15000 ولا. قلت لها شوفي انا عندي نشري لك القوام داكشي الحوايج صيفطيه لي واللي كتب الله عطية لي، ما والله ما نتشرط معاك بحال هكا، والاوديويات عندي كلشي عندي. قالت لي والله الا كانت والله العظيم لا اله الا محمد رسول الله. قلت لها واه بحال هكا، والله الا وليت انا صفرا وليت كنتلف. قالت لي لا قولي لي شحال. قلت لها شوفي عطيني غير اللي المهم داك العدد اللي قالت لي هي. انا النية ديالي زدت لها كيلو من عندي، زدتو فهمتو. كنتسنى اختكم السيدة وهي كتضحك عليا، ها هي غادي تهضر معايا والو. نهار الحد صونات، نهار الحد صونات، ما سمعناش تليفون. صيفطات audio جاوبتها، صيفطات audio اختي سميه قولي لي سلوس. قلت لها ديرها ساليتو غدا غد ليه. صونيت لها في العشية، شتا ما صونيت، صونيت لها في العشية. قالت لي صونيت لها في العشية ولات صيفطات ما جاوبتنيش، صيفطات لي audio. قالت لي يا ودي راني غنعيط للسي، حيت كانت قالت لي السيد اللي غيجيب لي يعني اخرتها الاربع. قالت لي راني نهار الاثنين غنعيط للسيد، انا دابا راني داخله الخدمة، انا غنعيط واش داخله الخدمة ولا خارجه من الخدمة ولا ما عبر عندي في ال audio، راني غادي نهضر معاه، راه غادي باش يدير معاكم فين تلاقاو معاه تجيبوا ليه السلم. صافي ديك الساعة من تما حشومه حشومه حشومه. انا راه ما كنخدمش كومونطات للناس، غير شي وحده الا بغات راني غادي نصاوب لها. يعني راه كنحسبكم، كنحسب بحال العائلة ديالي، ما كنتشرط ما لا هادي لا هادي. المهم صافي اقسم بالله يا اللي نيتو زوينة اما يخيب، اقسم بالله يا اللي نيتو زوينة ربي ما يخليك. تصوروا في تيك توك الالوفات ديال الناس صيفطوا ليا. الحباب ديالي، الخاص تبلوكا عندي. تصوروا من اي بلاد، من اي دولة، من اي مدينه، كيقولوا لي احنا نشريو عليك، حنا نشريو عليك. اقسم بالله العظيم ما تفقسيش راسك. واو، ما شاء الله، والله زعما حب الناس، اش غنقول لكم؟ لا اله الا الله. والله ما كيتباع ما كيتشرى. والله حنا نشريو عليك، حنا نشريو عليك. ولكن سبقات واحد صديقه واخت ومن البدايات ديالي، يعني قديمة وصديقه عزيزه وخيرها عمري ما نساه. ديما مسكينه كتوقف معنا، الله يجعل ربي يجازيها. يعني مهم الله يسهل عليها ويسهل عليهم كاملين ويسهل عليكم كاملين. ديك الساعة صيفطات في الخاص: سميه، سلو شحال خسرتي فيه؟ دابا غادي نخلصك وصدقيه اللي ما عندوش، شي واحد ما عندوش صدقيه عليهم. قلت لها هناك الله. قبضت مسكينه، قبضت داك السلو تعطى للناس اللي ما عندهمش، يبقى على الرقبة ديالي، والله يجعلها صدقه على والديها. وهذوك الناس كاملين اللي قالوا لي سميه حنايا، سميه سميه، الصدقة ديالكم يعني راه كيف ما نويتوها راه مقبوله. يعني واخا ما وصل، مهم ما شريتو عليا ما والو، ما عطيتو، المهم راه ديك الكلمة ديالكم الزوينة راه مقبولة عند الله، اقسم بالله العظيم. وغنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. غنشارك معكم اختي القبوشه، اختي القبوشه الحلوه، العواشر هادي. عارفين انا مرة مرة كندير القبوشه، ولكن هاد المرة ما دايرينش ديال الحديد، دايرين هادي. يعني كنت شريت هادي من وجده. قال لك اسيدي الضربي في يعني تحطي وتبقاي. وما راه انا ضربوا غير شي ضربات، راني شي ثلاثة د المرات صافي وحبسات. ما صافي كنت كل مرة نلوح فيها. اختي العواشر هادي، قلت لها ارا اختي نحلو ديك القبوشه باش نمشيو بها الوجده. صافي اختي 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 نحلو هاد القبوشه باش نمشيو بها الوجده ولا نمشيو للمرجان ولا ما عرفت اختي. هاك، بسم الله يا بسم الله. بنيت سير سير جيبي المصاراني. انا خصها باش لا، سيري جيبي المصاراني، سيري راني نجيب لك. جلسي برا حبيبي، سيري. بلاش بلاش، صافي. بلاش راني بلاش. بلاش. شوفوا شوفوا، ها انتم عندها هادو هنايا، ها انتم. نكمل. راه هنايا كاتبه رانيا السميات وكاتبه، ما درتيش التاريخ انا، وكان درتي فيها التاريخ. انا نكمل. هذه كنت شريتها في وجده. بسم الله. هنايا هكا ونشوفوا شحال فيها. مزيانه القبوشه، بنادم يديرها مرة مرة الحباب. يا اختي تهرسي لي فمي، زيدي. ها انتما يا بسم الله. ولكن استناو نقول لكم. تاعي. استنى، oui ماشي نمشيو للمرجان، غادي نمشيو ل مولاي عبد الله. قالت لك راني نمشيو لمولاي عبد الله، نمشيو لازاري. ها انتم عندي هنايا. غنحسب هادو. استنى، عندي 20,000. تسنى برا، حط هنا وحط داكشي. عندي 20,000 ديال أسامة. أنا عاقلة. شحال أسامة؟ 20,000. 20,000 أفرك. وصدق 10 ريال. 10 ريال. لا. هذه كان من دار القصيدة، عطاتها له جارتي. ملي جات طلعت عليه واحد الجارة ديالي عطاتها له، قلت له أراها، حشيتها له في القبوشة. ها هي، حطي. المهم هادو ديالو ديال أسامة 4000، ولكن راه ما غنعطيهالوش، ما نكذبش عليكم. ديال أسامة غادي نخبي حالو يزيد عليها حتى العيد، قسم يزيد عليها حتى العيد إلا بقينا في الحياة. ها هي ياك أسامة، حسن لك أولدي. ها نزيد لك عليها ولدي، كل مرة نحط فيها شي حاجة حتى العيد الحبيب. ها هي. لا بقينا حي. بسم الله، سرحي معايا هادو. ها انتم الحباب. احط نحسبو. ما جمعتش هاد المرة فيها، ما جمعتش. انا. بنادم كتكافاي مع هادي ولا مع هادي ولا تجمع. كيعجبني القبوشه كنجمعها كنحلها في العواشر، يا في العيد يا في رمضان، يا هادي زعما قلت يكون فيها كان الخريق ولا بسمنا كولو هي الوقت. ما كنتش تحلوها لي. بسم الله. اخذتي على هذه من حطيتها انا. كان عطيتها براءة بس حتى هكا كنديرهم، فهمتوا؟ هاكا اختي انت انا ندور معاك، هاكا اختي ها واحد 20 درهم حطيها في القبوشه، فهمتوا؟ اري رانيا. هاكي 50 درهم. 100 درهم تاعي. واخ فيها 50 درهم، هادي 50 درهم، هادي 100 درهم. يا بسم الله. هادو بوحدهم. انا نحسب. قولي. استنى وحسبي هنايا حدا المتتبعين. بسم الله. 10. 12. استنى. 12 حسبته. هذه هي 4000 ريال. بحال أسامة. 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني 10. شحال هذا؟ 10 4000 ريال. والله انتم 8000 ريال. بلا 200 درهم. بلا هذا فرق مور فرق مرة 20. أنا ما كنرميش فيها شحال ديما. بالدرهم؟ مرة. شحال بالدرهم هنايا؟ نحسبها أنا نحسب. حسب. مرة كنرمي فيها، فهمتوا؟ شحال بحال دابا بالدرهم هنايا؟ 400 درهم. دابا في المثال واحد سيسر. دابا في المثال يكون عندي 20 درهم نقول لها رانيا ندور معاك اليوم، تقول لي نعم ماما، نقول لها هاكي. إيه سعدي حطيها في القبوشه. براءة اجي نعطيك اليوم 100 درهم، عندي 100 درهم. وهاك حلفة ماما اقسم بالله رميها في القبوشه. كنشوف فهمتوا؟ صافي كيكون هكا عندك شي 2 دراهم 3 دراهم، ها سير درهم حطو الاخرى في القبوشه وهانتوما كيلقاوها. واحد الحاجة ندير انا نحسبها، تسنى ماما ديالي. 400 درهم. 2 3 4 5. يمكن ولا 13 دراهم. نشوف. 5. إيه هادي خاصة عارفة شنو خصها. اش تنقى. أري 5 6. أنا نحسب حسن. 7. 8. 10 ريال. دورو ياك. 10. شحال؟ أنا نحسبهم. 5 دراهم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 دراهم. وما عطيني ندير واحد الحاجة حسن. خويا كاملين. 2 3 4 5 6 7. هادي 70 درهم. أنا نحسبو. هنا شي 70 درهم. 80 درهم. ما وصلش 90 درهم. هاري رانيا. وماشي زوينة حبابي. ها انتم ماشي، ها انتم، ها هي الحباب. ها هي 8 قولوا تقريبا 10000 ريال. ها ماشي زوينة. هادي 10000 ريال، هادي ديال اسامة هي غادي يخبي حالو. حتى انا عندي 10. هادي 400. واش ماشي زوينة الحباب؟ ها انت ديال الماسي تقداي بها. واش ماشي زوينة؟ تجيبي خنيشه ديال الطحين، 5 لتر ديال الزيت من هنا ومن هنا. واش قولوا لي واش عندي الحق ولا لا الحباب؟ واخا تكون عندي غير درهم زيادة كنرميها. 5 دراهم نرميها، 20 درهم نرميها، 50 درهم نرميها. راه شحال هادي. ولكن دابا راه الدعوة ما نكذبش عليكم ناعسه غير داكشي مرة وكنساها ونولي نحط فيها. ها هي دابا تبلا قريب 10000 ريال. نهبطها الماسي تقديه مخيرة، فيها الشعرية، فيها الحمص، فيها ولا لا الحباب، فيها الزيت، فيها جافيل، فيها فلوطه، فيها الفرماج. تجيب لك التقديه من الماسي. هاي والله تجيبها ليا. ما تقديش منها الماسي مع دابا رمضان، ما تقديتيش من الماسي غتمشي عند مول الدجاج تجيبي منها 3 دجاجات في المثال، واحد نص كيلو د الكفتة ونص كيلو د البيبي ونص كيلو د الصوص. واش عندي الحق الحباب ولا لا؟ كتحل عليكم باب. هاي 10000 ريال والله الا تحل عليكم باب. جمعيها بلا ما تحسي. انا القبوشه مبليه بها، انا كيعجبني ندير القبوشه. ودابا غادي نشري قبوشه ونولي نرمي فيها هاد بحال دابا هاد 10 ريالات هادو. انا كي بحال اسامة. هادو هكا هاد 10 ريالات نولي نرميهم. ناخذ هاد باكي. هاد فرونكا هاد 10 ريالات ديما بحال دابا هادوك كنولي نحطهم فيها. والله والهلا يخطيكم، والله يسهل عليكم، والله ينوركم، وكيف ما واقفين معايا الله يوقف معاكم، ونشوفكم على خير فيديو جاي ان شاء الله. وبسلامه عليكم، ونوضي راني باش تقطع حبيبه. وبسلامه عليكم، وسمحوا لي وديروا لي اللايكات.